মাফ করে দাও। اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الحج والكسال وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من الغلبات الدين وكر الرجال اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب الدعوة مضطرين رحمن الدنيا والآخرة رحيما وأنت وارحمني فارحمني أمن سواك بغير بابي بلا أستود كستي ضعيفا شكستر رات پستی باو کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا خواجہ معین الدین چشتی مدد کن یا شیخ محی الدین صاحب یا مدد کن یا خواجہ غریب نواز مدد کن یا بڑا پیر دستگیر محی الدین عبد القادر جیلانی کتب ربانی محبوب سبحانی